الكافرات ديال فرنسا عندهم الفورما، بلاد الحرام عندهم الفورما، هما كافرات ولكن عندهم الفورما. في السن ديال ال teenager كنت دايما كنت كنشبر ال rasoir، كنت نرسم في يدي بال rasoir. ايوا استرنا يدينا بالوشام. Boys and girls، مع امير تبير. فحال ديما فاش كدير شي ذنب وكتوب من هذاك الذنب، واش كيبقى la trace؟ لا، ما كيبقاش في الجسد ديالك، ما كيبقاش la trace ديال هذاك الذنب. مثلا صرعتي، مثلا واش غادي يبقى la trace في الجسد ديالك انك سراق؟ Non. ولكن كيقولوا باللي كيبقى واحد la trace في النفسية ديالك، في النفسية نتاعك. مثلا نعطيك مثال، بنت زنات، بنت عزبه زنات، حنا كنقولوا لها متقوبه، فهمتي؟ شحال ما تابت هذيك الدريه، شحال ما دارت زوين في حياتها، شحال ما صلحت من راسها، غتبقى متقوبه في نظر المجتمع ويمكن حتى في نظر راسها. يعني الذنب، مثلا ضربتي شي واحد كيبقى فيك الحال، مثلا يقدر يبقى فيك الحال شهور وانت كتأنب في راسك. يعني يمكن نقول لك باللي الذنب كيخلي واحد ال cicatrice في النفسية ديال الواحد، كيخلي واحد la trace، واحد الاثر. وهنا جا واحد ال concept ديال الغرز، الغرزات. مثلا الغرزات، مثلا شبرتي واحد ال rasoir بديتي كتشرط في لحمك، مشيتي خيطتي لحمك، واخا هكاك كيبقى واحد la trace ديال الخياطة. مثلا بحالي انا، قلت لي صاحبتي المسلمة، هي مسلمة بحال الناس، قلت لي باللي بابا ما غاديش يقبل بك بهذاك الوشام اللي عندك اذا جيتي خطبتيني. قلت لها صافي حبيبي نحيد الوشام. قلت لها صافي حبيبي نحيد الوشام. هي ما عرفاش اذا حيدت الوشام راه عندي واحد ال cicatrice كبير في يدي وانا عليها داك الوشام. الناس اللي تفرجوا الفيديو الاول اللي لحتو في ال chaîne غادي يعرفوا ال plan. نرجعوا للهضره ديالنا، قلت باللي فحال هكاك الذنب، فحال هكاك جا واحد ال concept ديال الوشام سميتو الغرز، اللي كيحاول الواحد يعبر من خلاله ان داك الذنوب كامل اللي دار في حياته راه بقاو مطراسيين في النفسية ديالو على شكل غرز، على شكل cicatrice، على شكل خياطة. وبغيت نوضح واحد الحاجة، انا راه مخلي لكم ال comments section، مخلي لكم تماك تكومونتيو كما بغيتو وتقولوا عليا كما بغيتو. كاين بزاف ديال الناس كيليميتي، كيدير واحد ال limite لهادوك ال comment، وانا مخليهم، انا مخلي لكم الحرية ديالكم. علاش؟ حيت الدولة معاكم خوراك، وانا مخلي لك الحرية تقول عليا اللي بغيتي. ولكن بزاف ديال البنات غيسبني، وعلى بالو اذا سبتني راه غادي نحبس، مثلا غادي نحبس، غنبغي نلوح فيديو غنقول لا فلان راه سبني راه غادي يكعا اذا لوحت فيديو، donc ما غاديش نلوح. اللي ما كيعجبوش ال contenu ديال الوشام يدكم في زبي، اللي ما كيعجبوش الفيديو اللي كنلوح يدكم في زبي، اللي ما كيعجبوش الكركاسه ديال الوجه يدك في زبي. اما الاخر قال لي العقل ديالي غادي نلوح شي حاجة ولا ندير شي حاجة ولا نقول شي حاجة، غادي نلوح قدام من الاخر. ما غاديش شي حمار حاوية الدولة ويجي يقول لي انا شنو غندير، ولا غادي يسبني ويتسنى مني زعما نتاثر من داك السبان. مثلا يقول لي شو وجهك كي داير، مال وجهي كي داير، مال وجهي. انا راه فيا نحط لك واحد groupe تيليجرام نقول لك اذا بغيتي تغير المعيشة ديالك دخل لل groupe تيليجرام، ديك الساعة منك موك ديك الساعات. انا راه فيا من نلوح لك التيليجرام groupe، ولكن لازم كنلوح لك انا الوشامه صاحبي، كنلوح لك واحد الحاجة اللي نقدروا بين قوسين نقولوا لها ارض ما نعرف. المهم نشوفوا كثر هاد الوشام ديال الغرز، نوضح شي حوايج كثر. شوف الرجيلات كي دايرين، شي الكافرات ديال فرنسا عندهم الفورما، بلاد الحرام عندهم الفورما، هما كافرات ولكن عندهم الفورما. كتلقى شي محجبات كتنشروا الفيديوهات ديالهم في البور، كتلقى واحد الترهلات اصاحبي، واحد الشحمه اصاحبي، ما تقولش كيفاش كيفاش الواحد كيتشهى هاد المخلوق هادي. Par contre كتلقى وحده كافره ملحدة وكتلقى عندها شوف الساق ديالها كي داير، شوف الرجل ديالها كي داير، مسرحه فحال شي عمود. ديما فاش كنعطي شي، فاش كنبغي نوضح شي وشمه ولا شي concept ديال الوشام وكنبغي نعطي شي exemple، خاصني نعطي واحد ال exemple معود ديال شي موطل معوده، يا اما شي وشمه ديال شي دريه انا اللي وشمت لها، ولا يا اما شي وشمه ديال واحد الدريه موديل، يقدر يكون شي صاحبي وشمنا ولا. المهم كتشوف الغرز. انا نعاود لك story ديال الدريه هذه. الدريه كانت خدامه في OnlyFans، ياك؟ الدريه كانت كتبيع ال nudes ديال العباد الله، ومن بعد تابت باش بغات توب، مازال النفسية ديالها كتأنبها على داك الصور العريانه اللي كانت كتبيع لعباد الله. donc فكرات في هاد الوشمه هادي ديال الغرز، بغات ديرها في رجلها. علاش بغات ديرها في رجلها؟ حيت عندها واحد الرجل طويله ما شاء الله، الرجل ديالها طويلة صاحبي، parfait parfait، ما كاين لا شحمه لا والو، داكشي بحال رجلين ديال الحوته. واش الحوت عندها شي رجلين؟ I don't know. هذا ال close-up، هذا ال zoom ديال هذاك الوشمه. ديما كتشوف في الافلام ديال الخليع، كتشوف مثلا مهرج ولكن هو سفاح en même temps، هو مهرج en même temps هو سفاح. كتلقى دايما كتلقى هاد ال contraire هذا بزاف، هاد المفارقة هذا، المهرج ودائما كيكون serial killer ولا شي حاجة بحال هكا. هذا شنو المغزى ديال من هذا ال concept ديال المهرج والدم؟ شنو كيعني المهرج والقتل مثلا؟ كيعني مثلا هي ان الواحد كيكون كئيب من الداخل، كيكون كئيب من الداخل، ولكن برا كيبين واحد الضحكه، كيبين الابتسامة مثلا، كيبين راسو راه هو مثلا فحال يدي، كتبان لك يدي ضارب جاكيطه ديال الجلد، ولكن يدي راه عامرة cicatrices. انا يدي عليها عمرني ما نبين لكم يدي كي دايرة عامرة cicatrices. كنت شي ايامات في السن ديال ال teenager كنت دايما كنت كنشبر ال rasoir، كنبدا نرسم في يدي بال rasoir. ايوا سترنا يدينا بالوشام، ودابا مستورة بالجاكيط ديال الجلد 2 مليون، فهمتي؟ يعني جاي من هذاك ال concept ديال ستر العوره. كتعرف شنو هي العوره؟ خاصك تستر العورة ديالك. هادشي اللي درت انا. السيقان ديال الدريه parfait، الرجيله ديال الدريه parfait، ما كاينش غرام ديال الشحمه. ساعة عند صاحبتك، واخا تكون صاحبتك نحيفه، تلقى ديما عامر شحمه، عامر شحمه، لا من الطحشه لا من الكرش لا من الفخطين ديالها، تقدر تلقى ديك الترهلات. ولكن هاد الكافره هادي، الدريه الكافره هادي اللي وشمت لها، الرجلين ديالها parfait، لا هي صالحين شي وشمه تكون دمها artistique وحتى هي parfait، وتكون عند شي artiste parfait تا هو دمو فحال الدوزر، فحال الدوزر، الله يبارك في عمرو. الدريه واخا مطرطفه، الدريه واخا مطرطفه ولكن zéro calorie. الدريه مطرطفه مفخطه ولكن zéro calorie. الساعة ديالها دايرة بحال شي عمود اصاحبي. ال body المليح مع الوشمه المليحه كيعطيك ال result معوده، كيعطيك ال result معوده مع كرة فحال الدريه هادي. يقول لك الدريه هادي فاش تموت ما خصهاش يدفنوها صاحبي. علاش؟ حيت الجسد ديالها لوحة فنيه. هادي فاش تموت خاص الجسد ديالها يتجمد، خاصو يتجمد ويردوه تمثال، ما خصهاش تدفن حيت هي لوحة فنيه. نتمنى الصراحة تفهموا هذا ال concept من هذا الوشام هذا، هو ان داك الذنوب اللي كديرو انت في حياتك راه كيخلي فيك واحد الاثر، واحد الاثر وجداني، واحد الاثر نفسي في النفسية ديالك. واخا يقول لك راسك راه انت تجاوزتي هذاك الذنب، هذاك المعصية اللي درتيها، بغض النظر على المعصية اللي درتيها، ولكن كتبقى واحد الاثر في النفسية ديالك. مثلا علاش كنقول هادشي هذا؟ هذا واحد السيد كنعرفو قتل كلب صغير، كان مربي واحد كلب صغير قتلو. وهاد السيد هذا كبير في السن، واخا هكاك فحال ما طفروش، فحال اللي باقي، فحال اللي كيبان في عيني مازال jeune، فحال اللي خوراتو la vie الحياة، فحال اللي خوراتو ولا هو خور نفسه بداك الذنب اللي دار هو صغير، يعني يتخور، فهمتي؟ يعني فحال هذيك الملامح ديال انه مجرم مازال كيبانوا له في وجهه صاحبي. ومازال كيبانو حتى في ال acts ديالو، حتى في التصرفات ديالو. واخا ما كيديرش هو شي تصرفات اللي كتبين انه مجرم مثلا، ولكن السمات ديال الاجرام ديال داك الذنب اللي دار هو مازال صغير مازال كيبانو عليه، واخا هو كبير في السن، واخا هو كبر. انا مثلا غير يغوت تقول ها هو مجرم، هو غير غوت فحالو فحال الناس، كلشي كيغوت، ولكن هو كتشوفوا انه مازال في هذاك المياو، مازال في هذاك الروح ديال ال criminel مازال فيه. انا دوزر مثلا، انا عواد والشام عواد ديال التطوين، راه واخا نتوب واخا ندير اللي درت، مازال تشوفني ولد الحرام في وجهي، مازال غادي تشوفني انني ولد الحرام ما كتسواش. فهمتي؟ كيجي واحد comment كيقول لي عصر راسك. علاش كيقول لي عصر راسك؟ علاش عرفني ما كنسواش؟ علاش عرفني ما كنسواش اصاحبي؟ عرفني انا zéro، عرفني انا ولد الحرام عواد ديال الوشام ما كنسواش. علاه واخا نتوب واخا ندير اللي درت في حياتي مازال يشوفني بهذيك النظره. كنبغي مثلا نبدل ال contenu، واخا هكاك بنادم مازال، واخا نبدل ال contenu مازال بنادم يشوفني بهذيك النظرة انني ما كنسواش. بغض النظر واش الوشام شي حاجة ذنب ولا شي حاجة هوايه، بغض النظر هذاك الشيء اللي درتيه كيبقى لك في الملامح ديالك. وصيصه السيوليرا.